سؤال ليكي يا بنياتي بمناسبة المشروب الغريب اللي انا مش عارفاه ده اللي انت بتشربوا لي غصب عني. ايوه. هو انا طول ما انا ماشيه في الشارع شايفه عيال كده عامله شعرها اصفر وحاجات غريبه كده. ايه ده؟ والله ما اعرف اسمه، بس هو طلع ترند قوي. ترند مين؟ انت عارفه ده اسمه ايه؟ ده كان اسمه زمان مشيت، ودلوقتي هو ايه؟ ودلوقتي اسمه هايلايتر او هايلايت ايا كان يعني. وزمان كان بيتلبس طاقيه كده وبنطلع ايوه الشعر. هي دي يا مامي. هي دي؟ هي دي ايه؟ او بيلبسوا طاقيه وبيطلعوا حاجات كده من شعرهم؟ ايوه. ده احنا على كده كسيدات اتمدنا، ده احنا بنعمل بالفويم وهايلايت وحاجات غريبه كده. يا لهوي، يعني العيال دي كلها بتقعد تحت ايد ويطلعوا يا قلبي. ده انا عمري ما كنت بفكر اعملها. بتخنق على فكره. دي ايه دي؟ ترند دي يا فريده يعني ولا ايه؟ اه ده ترند غريب زي المشروب الغريب. دي موضه يا مامي. العيال بتعمل مشت. العيال بتعمل مشت. موضه. موضة ايه ايوه وزفت يا ايه؟ مامي. موضة ايه وزفت ايه؟ احنا رايحين فين؟ رايحين فين؟ عليه العوض ومن العوض.